بهدف التخفيف من معاناة المواطنين وتكبدهم عناء السفر إلى محافظتي عدن وحضرموت، دشن مستشفى شبوة العام للأمومة والطفولة في مدينة عتق بشبوة المخيم الطبي للعيون لإجراء 300 عملية لإزالة المياه البيضاء بتقنية الفاكو وزراعة العدسات بالمجان، الذي يأتي بتمويل من دولة الكويت وإشراف من جمعية العون. شكرا لمؤسسة عون على هذا المخيم الطبي المجاني الذي يخص عمليات العيون المياه البيضاء، والذي ممكن أن يعملوا عمليات مجانية إلى 300 ومن 300 إلى 500 مجانية، مع تركيب العدسات أيضا مجانية. ونتمنى أن يتكرر هذا المخيم في جميع مديريات شبوة، شاكرين ومقدرين جهودهم الذي يقومون بها وقدومهم من محافظة حضرموت إلى محافظة شبوة. سيستقبل المخيم الطبي الذي سيستمر على مدى 5 أيام خلال ال3 الأيام الأولى من تدشينه الحالات للمعاينة، ومن ثم تحديد المحتاجة للتدخلات الجراحية وإحالتها إلى الإخصائيين لإجراء عمليات سحب المياه وزراعة العدسات خلال اليومين المتبقية. جميعا مثل هذه المخيمات تقوم بتخفيف معاناة هؤلاء المرضى ونقلهم إلى أماكن كثيرة بعيدة مثل المكلا وعدن، ويخفف عليهم جزء كبير من المعاناة. ونتمنى أن تستمر مثل هذه المخيمات في المراحل القادمة، ونشكر المحسنين من دولة الكويت على اللفتة الكريمة لمرضى العيون في محافظة شبوة، ونتمنى النجاح والتوفيق للكادر الطبي المشارك. هذا المخيم المجاني الذي سهل المواطنين الكثير معنا إلى السفر إلى الخارج، وأيضا سهل خدمة كثيرة للمواطنين على مستوى محافظة شبوة. ونتمنى إن شاء الله أن هذا المخيم أنه يتوزع على جميع المديريات ويسهل المواطنين عن التعب المحافظات الأخرى. المواطنون لا سيما المرضى عبروا عن شكرهم وامتنانهم لدولة الكويت الشقيقة على إقامتها المخيم الطبي المجاني الذي وفر عناء السفر ومشقة الطريق والتكاليف الباهظة التي يتكبدها أبناء المحافظة، آملين أن تستمر إقامة مثل هذه المخيمات الطبية التي تصب في مصلحة المواطن في ظل هذه الظروف الاقتصادية الصعبة التي تمر بها البلد.